الرحمن الرحيم. الآن مع التمرين 4 من سلسلة تمارين التحولات السريعة والتحولات البطيئة. وطريقة التمرين كتقول: تتم معالجة المياه بعد استعمالها في الصناعة بواسطة أيونات تحت كلوريد ClO-. السائل أو هذا كيتسمى أيونات تحت كلوريد، وذلك لتخليصها من أيونات السيانور، وهي أيونات جد سامة. ينمذج التفاعل الذي يحدث أثناء هذه المعالجة بالمعادلة التالية. عندنا المعادلة جوج CN- زائد 5 ClO- زائد جوج H+ كيعطينا جوج CO2 زائد N2. هنا المعادلة الطوال ما كيكفيناش، ماشي مشكل، خصنا نصبرو غير على جوج. المعادلة تكون هي جوج CN- زائد 5 ClO- زائد جوج H+ كنعطينا جوج CO2 زائد N2 زائد 5 CL- زائد H2. لازم هذا التفاعل. أولا بين أن التفاعل الحاصل هو تفاعل أكثر اختزال. شنو هو التفاعل أكثر اختزال؟ فوقتاش كنقولوا بين التفاعل الحاصل والتفاعل أكثر اختزال؟ فوقتاش؟ شفنا في السنة الماضية وفي بداية هذه السنة هذه شنو شفنا؟ بأن في التفاعل الأكثر اختزال اش كيوقع؟ يتم تبادل الإلكترونات، يعني واحد النوع كيفقد إلكترونات ونوع آخر كيكتسبهم. الآن غنحاولوا نشوفوا واش هنا كاين شي نوع اللي حرر ولا اكتسب إلكترونات خلال هذا التفاعل. ناخذ مثلا هذا النوع هذا، ولا ناخذ هذا النوع هذا، واحد فيهم. مثلا ناخذ ClO- باين بأنه تحول ClO-، باين ClO- راه باين غادي يكون النوع اللي نتج عليه هو ClO-. إذا هادو كيكونوا مزدوجين إذا كان عندنا تفاعل أكثر اختزال. إذا خلال هذا التفاعل تحول ClO- يعني أيون تحت كلوريد إلى Cl-، أي حدث التفاعل التالي والتحول التالي. حدث التحول التالي. ClO- تحولت ل Cl-. إذا نديرو داك الموازنة اللي كنديروها حنا في أكسيد الاختزال. عندي وحدة ديال الكلور، عندي وحدة ديال الكلور. إذا نمرو الأكسجين، عندي هنا وحدة، غادي هنا H2O. إذا عندي هنا شحال ديال H2O؟ وحدة. إذا الأكسجين موازن. نمشيو للهيدروجين، عندي هنا جوج وما عندي هنا والو. إذا نزيد هنا جوج H+. ما نمرو للشحن. إذا عندي شحنة سالبة هادي مع هادي حسبهم ما كاينينش. إذا الشحنة السالبة هي موازنة، عندي هنا جوج شحن موجبة، هنا ما عنديش. إذا هنا غنزيدو جوج الإلكترونات. إذا شنو باش تحول ClO- لعند Cl- شنو تم اكتساب؟ تم اكتساب جوج إلكترونات. إذا نكتبو هنايا، إذا تحول ClO- إلى Cl- شنو كيتطلب؟ يتطلب اكتساب جوج إلكترونات. إذا فهاد التفاعل هذا واحد النوع اكتسب جوج إلكترونات، إذا فهو تفاعل أكثر اختزال. إذا تطلب اكتساب جوج إلكترونات، وهذا يعني أنه خلال تفاعل بين CN- و ClO- تم تبادل إلكترونات. الإلكترونات اللي اكتسب هذا باش تحول لها عطاهم له هذا تبادل الإلكترونات. إذا التفاعل الحاصل هو تفاعل أكثر اختزال. السؤال من بعد الآن قال لك اكتب نصفي معادلة التفاعل الحاصل. السؤال الثاني
نصفي معادلتي أكسدة اختزال للتفاعل الحاصل. قلنا المسألة الأولى هي عندنا هنا، إذا لقينا سي أو موان اكتسب جوج أش بلس زائد جوج الإلكترونات وتحولات لعند سي موان زائد أش دوز. مزيان، إذا هادي قلنا هاد النوع هذا تحول لهذا. الآن النوع الآخر سي موان ملي غتكون تحولات شكون هي الألوان اللي غتكون جات على سي موان؟ هاد سي موان شنو غتكون عطاتني هنا؟ الآن الأزوت راه جاي من هنا، مكاينش شي حاجة واحدة أخرى اللي عطاتني الآن من غير هادي، إذا هادي جاي من هادي، والكربون حتى هو كاين غير في هذا العنصر هذا، مكاينش هنا شي واحد فيه الكربون، من هذا الكربون اللي عندي هنا راه جاي من هذا. إذا السي ان موان تحولات لهادو بجوج. نحدد الأنواع الآن، النوع اللي تفاعل هو السي ان موان، كناخذ غير الأنواع مكناخذش هاد الأرقام اللي معاهم. هاد التحولات اللي عند سي او دو ها هي مع ان دو. من بعد نوازنو شحال ديال الكربون؟ عندي وحدة، ها وحدة. نمشيو للأزوت، شحال ديال الأزوت؟ عندي وحدة، هنا جوج، إذا غنضرب هنا في جوج. فاش ضربت في جوج راه الكربون عاود مبقاش متوازن، عندي هنا جوج وهنا وحدة، نضرب هنا في جوج. إذا الآن عندي الكربون موازن والأزوت موازن. نمرو للأكسجين، الأكسجين عندي هنا شحال؟ والو، وهنا 4. إذا غنزيد هنا 4 ديال أش دوزو. من بعد نمشيو نوازنو الهيدروجين، عندنا هنا 8 ديال الهيدروجين وهنا ما عندي والو، إذا هنا زائد 8 ديال أش بلس. من بعد نشوفو الشحن، عندي هنا جوج ديال الشحن سالبة، جوج شحن سالبة، وهنا عندي 8 الشحن موجبة. إذا باش يوليو بحال بحال، باش يوليو أنا عندي الحق عندي نزيد الشحن السالبة. بما أن البلاصة اللي فيها الشحن السالبة ما نزيدش فيها، نمشي نزيد في هادي باش يوليو عندي شحن سالبة هنا قد الشحن السالبة هنا. إذا عندي 8 ديال الشحن موجبة، خصني ندير بعدا 8 باش يوليو عندي صفر شحنة، ونزيد جوج باش يوليو عندي بحال الجهة، يعني هي 10 ديال الإلكترونات، نزيد 10 ديال الإلكترونات. إذا هذه هي نفس المعادلة الإلكترونية الثانية. الآن ثالثا قالك احسب الحجم في واحد الأدنى لمحلول تحت كلوريد صوديوم ذي التركيز سي واحد يساوي جوج مول لتر موان زا. إذا سي واحد هذا ندو سي واحد يساوي جوج مول لتر موان زا. اللازم استعماله لاستهلاك جميع أيونات السيانور الموجودة في حجم في جوج. إذا هاد الأيونات هادي خداو منها حجم في جوج كيساوي لنا جوج متر مكعب. التركيز الكتلي، إذا عطاونا التركيز الكتلي سي ام كيساوي لنا 0.8 غرام لتر موان زا. معطيات الكتلة المولية الذرية ديال الأزوت ديال البوتاسيوم وديال الكربون، هادو عطينا في المعطيات. طريقة واحدة أخرى، قالك شحال خصنا نديرو من هاد السي ار او موان باش يختفيو هاد النوع اللي عندنا كامل، هاد السي ار موان اللي كاينة في 2 متر مكعب في حجم 2 متر مكعب من المياه. التركيز ديالو هو 0.8 غرام بار لتر، التركيز الكتلي. لا هنا فاش كيقولك حدد الحجم الأدنى ولا كمية المادة اللي خصني نديرها باش يتساوي النوع الآخر، اللي خصني نبقى كندير آخر إضافة نديرها يتساوي الآخر وما يبقاش عندي من داك النوع اللي كنت كنزيد. يعني هنا خص المتفاعلان بجوج يتسالاو في الآخر. هنا هاد الحالة هادي كتحقق فاش كيكون الخليط ستوكيومتري أو تناسبي، شفتوها في السنة الماضية فاش كيختفي متفاعل واحد كنقولو بأن داك المتفاعل هو المتفاعل المحيد. فاش كيختفيو المتفاعلات كلهم من الوسط التفاعلي كنقولو بأنه الخليط متناسب ولا ستوكيومتري، وديك الساعات كيكون عندنا القيمة ديال التقدم الأقصى اللي كيعطيني كل متفاعل كتكون هي نفسها. هنا دابا أنا غنحتاجو التقدم الأقصى إكس ماكس، كيخصنا نديرو الجدول الوصفي. إذا ننشئ أولا الجدول الوصفي، لننشئ الجدول الوصفي للتفاعل. غنقسمو الجدول الوصفي، وقلنا بالنسبة لنا هذا من الأمور اللي ما خصش التلميذ دابا يبقى يغلط فيها.
جدول الوصفي غيكون عندكم هو السؤال الثاني في الامتحان الوطني، كونوا متأكدين منه. السؤال الأول اكتب معادلة التفاعل ديال شحم مع الماء. السؤال الثاني أعطي جدول وصفي للتفاعل. ما خصناش نبداو نحلو النقاط ديالنا في شي حوايج اللي هي بسيطة. إذا الجدول الوصفي هذه هي الهيئة ديالو. هنا كنكتبو معادلة التفاعل، هنا كنكتبو حالة التحول، هنا كنكتبو التقدم إكس، هنا حالة بدئية، حالة تحول، وهنا حالة نهائية. هنا التقدم كيكون صفر إكس وكيوصل عند القيمة القصوى ديالو إكس ماكس. هنا كنكتبو كميات المادة، وهنا كنقلو المعادلة ديال التفاعل. هنا عندنا معادلة التفاعل هي هاديك، عندنا جوج سأل موان زائد 5 سأل أو موان زائد جوج اش بلس كتعطينا جوج سي او دو زائد ان دو زائد 5 سأل موان زائد اش 12. من بعد اش كندير؟ من بعد كنقسمو الجدول الوصفي مع الزائد. هنا فيما كان شي زائد كنقسمو مع السهم جوج مرات باش كنفصل المتفاعلات على النواتج. كنقسم هنا مع الزائد، كنقسم هنا مع الزائد، وهنا مع الزائد. إذا كان عندي الماء في الجزء الأول من هنا حتى لعند الدرس ديال التحولات القصرية في الأعمدة، عندنا المحاليل كنخدمو بها محاليل مائية. إذا دائما الماء وافر لأن المحاليل محضرة بالماء أصلا. هنا بالنسبة لعند الأكسدة اختزال كنكونو خدامين في وسط حمضي اش بلس، كنكونو غير كنديروها باش كنوازنو بها المعادلة. إذا كتكون حتى هي وافر. الآن أنا نسمي هذا ان واحد ولا ان اي ديال سي ان موان ولا ان اي ديال سي ال او موان. هنا ما عندي والو والو والو، مازال منطلقش التفاعل. إذا فاش كينطلق التفاعل كيولي عندنا هنايا ان اي داكشي اللي كان عندي كنقسم داكشي اللي تفاعل. شحال تفاعل؟ هو المعامل اللي كنا نضرب في التقدم ناقص جوج في اكس. هنا شحال يكون بقى عندي داكشي اللي كان عندي في الأول ان اي ديال سي ال او موان نقص منو داكشي اللي تفاعل شحال؟ نقرا المعامل عندنا هنا في التقدم يعني 5 إكس. هنا تكونات كنشوف داكشي تكون هو هاد المعامل مضروب في التقدم. إذا جوج إكس، إذا هنا مكتوب والو 1 إكس، هنا مكتوبة 5 تكون عندنا 5 إكس. إذا غتسطر هاد الخليط بحال هذا غير فوق إكس كنديرو إكس ماكس. إذا هنا غتكون عندي 5 إكس ماكس، هنا إكس ماكس، هنا جوج إكس ماكس، هنا إن إي ديال سي إل أو موان ناقص 5 إكس ماكس، هنا إن إي ديال سي إن ناقص جوج إكس ماكس. إذا الآن الجدول الوصفي ديالنا ملأناه. شنو بقى لنا الآن؟ بقى لنا حدو التقدم الأقصى. هنا كنحتاجو نديرو واحد الافتراضات ديالنا. إلا كان هذا هو المتفاعل المحيد، المتفاعل المحيد هو المتفاعل اللي كيختفي عند نهاية التفاعل. هذا هو التعريف ديالو. المتفاعل المحيد هو المتفاعل الذي يختفي كليا في الحالة النهائية. يعني شحال كمية المادة ديالو غتكون؟ صفر. لما كان هذا المتفاعل المحيد كمية المادة في الحالة النهائية ديالو شحال غتكون؟ إذا هذا الشيء مكتوب هنا هو كمية المادة في الحالة النهائية. إذا هي غتكون هذا الشيء كيساوي لنا صفر. إذا كان سي ان موان هو المحيد فإن ان اي ديال سي ان ناقص جوج اكس ماكس نسميوها واحد، هادشي بلي الافتراضات كتساوي لنا صفر. من هنا كنلقاو بأن اكس ماكس واحد كتساوي لنا اكس ماكس واحد كتساوي لنا هي ان اي ديال سي ان مقسومة على جوج. الآن إذا كان المتفاعل الثاني سي ال او موان هو المحيد فإن ان اي كمية المادة ديالو في الآخر يعني هادشي مكتوب هنا كيساوي صفر. ان اي ديال سي ال او موان ناقص 5 اكس ماكس نسميها جوج غتساوي لنا صفر. يعني بأن في هاد الحالة هادي اكس ماكس غيكون هو ان اي ديال سي ال او موان مقسوم على 5. الآن إلا قلنا واش هنا حنا باغيين غير واحد في المتفاعلات اللي يختفي ولا باغيين نضيفوه حتى يختفي المتفاعلات بجوج؟ قلنا حنا باغيين نبداو نضيفو سي ال او موان نضيفو حتى يختفي هادي كلها وما يبقاش عندي حتى هذا. يعني باغي نوصلو للحظة فاش يكونوا المتفاعلات بجوج مختفيين. في هاد الحالة هادي قلنا كيكون الخليط تناسبي. إذا
لكي يكون الخليط تناسبيا يجب أن يكون إكس ماكس واحد كيساوي إكس ماكس جوج، يعني إل إي ديال سي إن موان ديال سي إن موان على جوج كتساوي لنا إل إي ديال سي إل أو موان على 5. صافي، هذا هو الشرط باش يتحقق، خاصو يتحقق. خصك باش يبقى لك شحال خصنا نضيفو باش يختفي الاخر، خصنا نضيفو. الا ضفت شويه وبقى الاخر مازال ما وصلتش، وإلا ضفت وفت يعني اختفى داك السي ان موان وبقى عندي السي ان موان راني فت، ماشي هذاك هو الحد الادنى. الا في الحد الادنى كيخصني نضيف وما يبقاش عندي السي ان موان وحتى السي ان موان ما تكون، نكون ضفت غير الحد اللي يخلي داك الكميه الاخرى تختفي. هذا الشيء خاص كيتحقق فاش كيكون خليط تناسبي، يعني فاش كيتحقق هذا الشرط هذا كيكون اكس ماكس واحد كيساوي اكس ماكس جوج. إذا الآن تقريبا راه حنا وصلنا. شنو بقى لنا؟ بقى نحددو كمية المادة البدئية ديال المتفاعلات. باش نحددو كمية المادة البدئية ديال المتفاعلات غنمشيو للبلاكار ديال العلاقات في كمية المادة، وغنحاولو نمشيو نشوفو الآن في المعطيات كل نوع شنو عطينا بالنسبة ليه. إذا غادي ناخدو نمسح هنايا، إذا خصنا نحسبو كمية المادة ديال كل نوع. نحدد كمية المادة البدئية ل سي ال او موان و سي ان موان. إذا كنمشي للمعطيات، راه دوزنا المعطيات. سي ال او موان شنو عطاونا عليه؟ عطاونا التركيز ديالو وطالبين لنا هما نحددو الحجم اللي خصنا نخويوه. إذا عطيني التركيز والحجم مطلوب مني نحددو، شنو العلاقة اللي ما بين التركيز والحجم؟ هي هاد العلاقة. العلاقة كمية المادة بين التركيز والحجم هي هاد، لاحظتوها هادي ولا هادي بحال بحال، لأن تما سي ال او موان هو الموجب. إذا نخدمو العلاقة الأولى بحال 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 متشوش عليكم. إذا هنا ال إي ديال سي ال او موان كتساوي لنا التركيز البدئي، التركيز ديال سي ال او موان البدئي فاش؟ في الحجم. إذا هذا التركيز ديال سي ال او موان هو هذا السي واحد، إذا كيساوي لنا السي واحد في، ومنه نخليها هكا. إذا ال إي ديال سي ال او موان كتساوي لنا السي واحد في، هاي. إذا في هو الحجم اللي مطلوب منا نحددوه. هنا بالنسبة لهاد السي ان موان، إذا ال إي ديال سي ان موان اش كتساوي لنا؟ إذا كنشوف عطيني الحجم ها هو وعطيني التركيز الكتلي، معطاوناش التركيز المولي. واش كاين شي علاقة بين التركيز الكتلي والتركيز المولي؟ بطبيعة الحال كاينها علاقة بين التركيز الكتلي والتركيز المولي. كتقول بالنسبة للتركيز المولي كيساوي لنا التركيز الكتلي مقسوم على الكتلة المولية اللي درتوها في الجدول المشترك. إذا خذ العلاقات عندك باش دوز من التركيز الكتلي للتركيز المولي كتقسم على الكتلة المولية. إذا ها طبقنا العلاقة ديالي، إذا كمية المادة شنو هي؟ دقة ما تسرعش. خذ إذا كمية المادة شنو خدنا؟ هي التركيز في الحجم، إذا هي السي ديال هذا في اثنان. إذا باقا ما عندناش هذا التركيز ولكن عندنا التركيز الكتلي، وبما أن السي كتساوي لنا السي ام، إذا كتساوي لنا السي ام هذا التركيز الكتلي، التركيز المولي كيساوي لنا التركيز الكتلي على الكتلة المولية ديال سي ام موان في جوج. إذا الآن نعوضو في العلاقة عندنا، ومنه نرجعو على العلاقة عندنا ال إي ديال سي ان موان على جوج. إذا ال إي سي ان موان على جوج عندنا هادي واحد على جوج، ال إي ديال سي ان هي سي ام على الكتلة المولية ديال سي ان موان في جوج. اش كتساوي لنا؟ ال إي ديال سي ان موان هي هادي، إذا هي مقسومة على 5، إذا هي سي واحد في على 5. وقلت هذا هو الحجم اللي مطلوب منا نحدوه. حنا كنبحثو على هاد في، شنو غنديرو؟ نطلعو هاد 5 لهنا ونهبطو هاد السي واحد لهنا. إذا في شنو غيولي؟ هو 5 على جوج، ناخد 5 نضرب فيها هنا، وهاد السي واحد غنقسم عليها في سي ام على سي واحد الكتلة المولية ديال سي ام.
إذا التطبيق العددي إذا في سمينا 5 على 2 في سي ام التركيز الكتلي هو عطاو لنا 0.8 غرام على اللتر. هنا هاد في جوج ما درتهاش في 2 في جوج هادي نسيتها هنايا باش 0.8 في جوج هي 2 متر مكعب نحولوها للتر غنضربوها في 10 أس 3 لأن 1 متر مكعب هو 1000 لتر. إذا في جوج هي عوضتها سي واحد فراد 2 مول بار لتر. والكتلة المولية ديال سي ان موان غادي نمشيو لعند المعطيات وغادي نشوفو هنا شنو عطينا فلور سيانور والبوتاسيوم تركيزه الكتلي. إذا هذا التركيز الكتلي ديال من ديال السيانور والبوتاسيوم. هذا التركيز الكتلي ديال السيانور والبوتاسيوم. إذا حنا خدينا غير السيانور خصنا نزيدو البوتاسيوم غنديرو هنا ك سي ان موان. إذا ك سي ان موان بوتاسيوم مع السيانور. إذا التركيز الكتلي كيساوي لنا حتى هنا خصنا نزيدو ك سي ان موان هنا ك سي ان موان. علاش؟ لأن هذا التركيز الكتلي ماشي ديال السيانور ماشي ديال أيوة السيانور ولكن ديال السيانور والبوتاسيوم يعني خصنا نزيدو حتى ك. إذا اش كتساوي لنا الكتلة المولية ديال هذا هي الكتلة المولية ديال ك هي 39.1 زائد الكتلة المولية ديال الكربون هي 12 زائد الكتلة المولية ديال الأزوت هي 14. إذا درتو هاد العملية هادي غنلقاو 1000 على 2 1. إذا هي 30.72 لتر. إذا في تساوي لنا 30.72 لتر. إذا كان جبنا 2 متر مكعب من داك المياه اللي تم تستعمال ديالها في الصناعة والتركيز الكتلي ديال أيونات ولا ديال السيانور والبوتاسيوم كانت فيها هي 0.8 غرام بار لتر كنحتاجو 30.72 لتر باش أن داك أيونات السيانور متبقاش عندنا في داك الحجم ديال المحلول اللي خديناه من المياه المستعملة. ننتبهوا بأن دائما المشكل فين كيكون ولا اللي كتواجهو هو علاقات كمية المادة وكيفاش نقدر نحسب كمية المادة بطريقة من المعطيات. إذا حنا كندربوا الآن وحاولوا أنكم تضبطوا معنا العلاقات وقراو المعطيات ديالكم دائما بالتمعن باش تخرجوا تعرفوا العلاقة اللي غتخدموا بها.